نقول لكم على بالكم علاش درنا هذه الوقفه الاحتجاجيه. درناها على جال اقصاء عمال الاداره من الاستفاده من هذه المنحه اولا. ثانيا العمال المهنيين اللي راهم يخدموا في المصالح الاستشفائيه تعاملوا وكانهم يخدموا في المصالح الاداريه ما عندهم حتى علاقه بالمريض. ولا فيغيتي هو انه العمال المهنيين هما اللي رافدين المستشفيات، هما اللي مغطيين النقص والقصر اللي في المصالح الاستشفائيه. لو كان يحبوا العمال الاستشفائيين العمال المهنيين من المصالح الاستشفائيه جو بونس في المستشفيات تقعد معاقه باغاليزي، خاطر حنا دايرين بوش تخو، حنا نغلقوا لهم التقابل وما كانش، حنا نمشيو الخدمه برا، فكي تلحق المنح والعلاوات حنا وني إليميني، حنا وني كونتر سا، حنا حابين ندو حقنا على اساس المصلحه والنشاط اللي نخدموا فيه، ماشي على اساس الرتبه. في السيرفيس ما كانش غير الطبيب والفرملي، كاين لا فام دو ميناج، كاين لاجون سيرفيس، كاين لي سيرفي في الكوزينه، كاين با مال دو بيرسون. الو ندو حقنا كيما حنا كيما هما، ماشي هما عندهم كونتاكت مع لي مالاد وحنا وني إليميني. على هذه هضرنا حبسنا اليوم ثاني على جال العمال لي فاكاتير باش يسولوا لهم الوضعيه تاعهم، باسكو قال لك لي فاكاتير خلاص ما يعاودوش يولوا تيتولار الى الابد. هذه طريقه من طرق الاستغلال المباشر ماشي الغير المباشر، هذه طريقه استعباد، تخدم وتجي تفندق، تهضر تخرج برا باسكو تجي فاكاتير. الوغ نحبوا تسويه الوضعيه كامل العمال اللي راهم فاكاتير اوتوماتيكمون يدمجوهم. يعطيك الصحه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. على كل حال انا اول شيء نهني لا سيكسيون تاع بن عكنون. علاش لا سيكسيون تاع بن عكنون سنابا جديده الست غير في رمضان هذا اللي فات، وان شاء الله النشاط نتاعها يزيد. هذه شيء حنا رانا معاها وهما راهم معنا. هذه النقطة الأولى اللي كنت حاب نديرها. علاش حبيت نقولها؟ علاش؟ باسكو باش نشجع الناس، باش الناس يتنحى لهم الخوف، الخوف الدفاع على حقه، يا جماعة حقه ويخاف يدافع عليه. علاه؟ خاطر كاين الحقرة، لو كان ما كانش الحقرة ما نخافش انا ندافع على حقي نروح نريكلام على حقي، عطوه لي، دابور نورمالمون عطوه لي بلا ما نريكلام. إلا ما كانش ولينا نخافوا باش ندافعوا على حقنا، لازم نعاودوا نستثمروا الشجاعة تاعنا. الوسائل اللي معروفه سلميه بان هذه معروفه ما فيهاش ما نناقشوهاش. نقول باللي رانا في واحد الحاله تاع الاستعباد كما قال الدكتور، الاستعباد الاسكلافاج مودرن هذا اللي كيما تاع لي 5 اور اللي كيما تاع لي كونتراكتويال، هذا استعباد كبير. اولا الخدمه طيح عليهم، وثانيا تسمى الاولين في الخدمه والاخرين في لاباي وفي الفائده. يعني هذا الشيء على كل حال لازم يحفزنا يمينة وليو باش يخوفنا يمينة يعرضنا النور ولا كما نقولوا احنا ديغوتينا ولا ما كان. هذا الشيء لازم يعطينا الشجاعه اللي لازمه باش نزيدوا نكملوا، خاطر ما نقولوش باللي رانا وحدنا، كان غير بن عكنون ولا كان غير بارني ولا كان غير مانيش عارف سبيطار واحد اخر. هذا الشيء السبيطارات اللي راهم هنا حاضرين راهم كاين بزاف عمال كيما هما اللي كل واحد الاسباب تاعو علاش ما حضرش، وكاين المستوى الوطني ما نساواش، خاطر السنابات راهو موجود عبر كل الوطن، وبالتالي لازم نكملوا الشيء اللي عطاوه لنا. عطاوه لنا مليح الله يبارك، عطاوه لنا الاخر نقولوا عطاوه لنا معوج نقولوا معوج، والشيء اللي ما عطاوناش لازم نكملوا. وما ضاع حق ووراءه طالب. والسلام عليكم. انت بصفتك كممثله لنقابه سناباب اعطينا كلمه على هذه الوقفه. هذه الوقفه هي وقفه اللي جات على خاطر الحد تاع الظلم والحد تاع السفات كثر، وكاين واحد الفئه تختار اللي رافعه الصحه واللي هي باقيه متاخره وباقي تعسف كبير في اتجاهها. احنا ماهوش ممكن، ماهوش غير معقول غير مقبول باه الانسان ولا العامل اللي يكون بعد 15 سنه من العمل يكون
الاجره نتاعو 15000 دينار. هذا غير معقول، هذا غير معقول. وهذه ليزينيغاليتي دون لي سالير هو شي فادح. وعلى خاطر هذه الفئه العماليه هي فئه اللي مرتكز عليها، تعتبر كركيزه لكل قطاعات الصحه، على خاطر هي متواجده في كل الاماكن اللي لها ذات الاهميه في الحاجه تاع المريض. وبالتالي كتكون في الاستفاده، كتكون في التكوين، كتكون في الاجره اولا، تصيبوها هي المؤخره وكانها غير معنيه بالشيء اللي بالقانون اللي يصدر في كل مره. دونك من المستحيل باش يبقى الى يومنا هذا العمال اللي عندهم اكثر من 10 سنين، اكثر من 15 سنه، يخلصوا 11000 دينار، 15000 دينار، 18000 دينار، الوغ كو هما يصرح بانه السميك يتا 18000. هذا كذب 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 اللي احنا رانا نوروا باللي السميك في لا فونكسيون بيبليك ما راهوش كما يقولوا. نزيد نقول حاجه واحده اخرى، وانه راهم يقولوا باللي واش خاصهم العمال تاع الوظيفه العمومي راهم يتهموا بالصنافات بانها مركزه نشاطها على لوغمونطاسيون دي سالير. نقول لهم مازلنا وما راناش خشمانين، لانه لوغمونطاسيون دي سالير سي اون جوستيس كي دوit être faite et c'est une injustice qui doit être réparée. دونك يعلم العام والخاص بانه في لا فونكسيون بوبليك وعلى راسهم في الصحه للعمال متاثرين، وللعمال متعرضين للزانفكسيون ولكل الامراض المهنيه الى اخره. راهم دي ترافايور جوتابل، على خاطر quand on est vacataire on est menacé, on n'est pas permanenté. Quand on est vacataire, quand on est recruté dans le cadre du contrat, on est un travailleur tout simplement, je m'excuse du terme, un travailleur jetable. Et je vous remercie. وقدموا الخدمة تاعنا وقالوا نوفروا على الحق وصلنا في الحق يا رب العالمين. امين. وما ولوش له وصلنا الحقرة هذه تروح، وان شاء الله يسمعنا المينيستير ويسمعنا ويعاونوا حقرة. اللي عنده 27 سنة خدمة، واللي عنده 30 سنة خدمة، واللي عنده 40 ياخذ لانتريت 2 ملايين. هذا ما كان. وماذا بينا الحكومة تعاوننا وسمعنا الخدامين احنا قلالين وبسيطين ويعاونونا في كل حاجه. ان شاء الله هذا ما طالبين، ماناش طالبين نهدوا ونكسروا، طالبين الخبزه تاعنا تزيدوها لنا. وصلت عندي يعطيكم الصحه يا وزاره. ماذا يخسرونا على ما كان يعطيكم الصحه. الطبيب والفرني ماشي هما لا سونتي. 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 الطبيب On demande l'égalité alors. Contagion pour tout le monde, on demande l'égalité. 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 Contagion
On demande l'égalité. Un job pour tout le monde. On demande l'égalité. Un job pour tout le monde. On demande l'égalité. On demande l'égalité.